نظام شلون بدي اشيل هاي؟ ما عم هذا المطعم اول مرة نجربه. بس يا اختي. الشكل. كل من طعم جماعته. انا ولا مرة طعميت علي ما طعميهم عندي على فكرة. ان شاء الله ريته الف صحة، وانا مطرح ما يسري مني بقول كل ظالم يهري سيدهم ولا ياكلوا انتم كمان. خلص ما فيني اغدر انا، حساب العيلة ما بحسب بغدرهم ابدا. شو هالبرجر هاي؟ والله طيبة كثير. شو هالبرجر هاي؟ معقول شو طيبة؟ شو طيبة؟ والله دخلت هون وهون. Spicy؟ تاكلي؟ ليه؟ شو قال لي؟ اطلب لحم. ندمت، امسكي دوقي رح تندمي. لحمته طيبة. ورجيني مشان ما انغدر انا، مشان ما انغدر رح اكل محل الجبنة. طيب اللحم بس انا صوص البربري ما بحبه. ما معقول تاكل من عندي، ما اكل من عندها بتزعل من يا عمي صحة. حتى الفروج عنده غير. على عيني. طلعوا ميرو، تعالوا شوفوا، تعالوا شوفوا الاولاد توحشوا. جوعانة. صحتين يا عمري. شو عاملة بحالك؟ عمري ما لا، بما انه جايتنا الحمية والامور عم تتيسر، جايتنا جايتنا نزل علينا الوحي اليوم وعم.